اهلا بيكم. معاكم مستر نبيل نوار في Chapter 4 من Prisoner of Zenda. دي الكاركترز بتاعت Chapter 4: رودولف راسندل، كونل سابت، ويظهر لنا شخصية جديدة اسمها فريلر، برنسس فلافيا، ديوك مايكل. It had not been easy to escape from Strelso. طبعا راسندل هنا بيحكي يقول ما كانش حاجة سهلة ان احنا نهرب من ستريلسو and return to the hunting lodge، ونرجع للهانتنج لودج without anyone seeing us، من غير ما حد يشوفنا. So when Sapt suggested، لما سابت اقترح that I return to the capital، أنا أرجع العاصمة and continue pretending to be the king، وأمثل أو أكمل في التمثيل إن أنا أبقى الكينج، I let him know، خليته يعرف exactly what I thought، بالظبط إيه اللي أنا بفكر فيه. طبعا هنا راسندل بيتكلم بيقول you are mad، أنت مجنون. I said to Sapt، قلت لسابت the plan is too dangerous، الخطة في منتهى الخطورة. Walking up to me، ماشي وراح ناحيتي كده. Sapt put his hand on my shoulder، حط ايده على كتفي. And then looked deep into my eyes، وبص لي في عيني كده. سابت اللي بيتكلم. Listen، if you are a man، لو انت راجل you can't save the king، تقدر تنقذ الكينج. طبعا قلنا بيحمسه يعني. Go back and pretend to be him، ارجع وتظاهر او مثل يعني ان انت هو. But the Duke knows where the real king is، بس الديوك عارف فين الكينج الحقيقي. And all his men know، وكل رجالته عارفة. I protested، انا احتجيت على كلام سابت، يعني ملهاش لازمة يعني لما اروح انا امثل. ديوك مايكل عارف وكل رجالته عارفين فين الكينج الاصلي. رد عليه سابت بيقول له yes، ايوه but they can't say anything، بس ما يقدروش ينطقوا. ست سابت قال الكلام ده. listen we've cut them، عايز يقولوا ان احنا محاصرينهم يعني. they can't say anything without showing their guilt، ما يقدروش يقولوا اي حاجة من غير ما يظهروا ذنبهم. they cannot say، ما يقدروش يقولوا this isn't the real king، مش ده الكينج الاصلي because we've kidnapped him، عشان احنا اللي خاطفينه. and killed his servant، وقتلنا الخادم بتاعه. will they say that، هيقولوا كده. طبعا ده سابت بيسأل راسندل. I realized، أدركت that Sapt was right، إن سابت عنده حق. even if Michael knew، حتى لو مايكل عارف who I was، مين أنا. he could not say he knew، ما يقدرش يقول إنه هو عارف. but I still had doubts، بس أنا لسه عندي شكوك. Sapt، surely someone in Strelso will realize I'm not the real king I said. طبعا راسندل بيقول أكيد في حد في ستريلسو هيدرك إن أنا مش الكينج الحقيقي. The princess has already said، البرنسس كمان قالت she thinks the king's changed، إن الكينج اتغير. she will certainly realize، أكيد هتاخد بالها. رد سابت of course it's a risk، أنا عارف إن دي مجازفة أو دي مخاطرة. but we must have a king in Strelso، بس أنا أعمل إيه؟ لازم يبقى عندنا كينج في ستريلسو or the city، وإلا المدينة will belong to Michael، هتبقى تحت سيطرة مايكل within 24 hours، في خلال 24 ساعة، في خلال يوم يعني. you must do it، لازم تقوم بالكلام ده for Ruritania، عشان خاطر Ruritania بلدنا. what if the king's already dead، طب لو الكينج مات. طبعا راسندل هنا معذور، أسئلته كتير طبعا لأن دي حاجة متعلقة بحياته. هنا بيقول لسابت طب لو الكينج مات. رد عليه سابت رد صادم شوية. if the real king is already dead، لو الكينج مات then you shall stay king، انت هتفضل كينج. but I think the king's still alive، بس انا اعتقد الكينج لسه عايش. and I don't think they will do anything to him، وما اعتقدش ان هم ممكن يعملوا له حاجة. if you are in the capital، لو انت موجود في العاصمة. they would know، لان هم يبقى عارفين that you would stay king، ان انت هتفضل king if they killed him. يعني سابت عايز يوصله ان ايه، اكيد هما مش هيخلصوا الكينج ويسلموها لك على طبق من ذهب يعني. it was a mad plan، كانت خطة مجنونة. even murder، دي كانت اكثر جنونا than the first plan، من اول خطة اللي هو راسندل يعني يحضر الكورونيشن which had been a success، اللي حققت نجاح، ويقصد طبعا اول خطة.
But as I listened to Sapt وأنا بسمع Sapt I saw that it could work. كنت شايف إن الخطة دي ممكن تنجح. هنا الرسم اللي بيتكلم I still worry. أنا لسه قلقان that someone will realize. إن حد ممكن ياخد باله. I said again. قلت لسابت تاني. طبعا سابت راجل واقعي يعني قال له anything is possible. كل حاجة ممكنة. But come Rasendal. بس تعالى هنا Rasendal. Let's go to Strelso. خلينا نروح Strelso. We will be caught. لأن احنا هنتمسك if we stay here. لو فضلنا هنا. Alright Sapt. I will try. اوكي يا سابت أنا هحاول. I said. طبعا Rasendal بيتكلم. رد عليه Sapt. Good man. said Sapt. I will go and get the horses. أنا أروح وأجيب الحصانة. But seconds later. بعديها بكام ثانية كده he came back. يعني سبت ملحقش يخرج قام رجع تاني. Look out of the window. بيقول للراسندل بص من الشباك. Through the window. من الشباك I could see in the moonlight. كنت شايف في ضوء القمر كده a big group of men. مجموعة كبيرة من الرجال coming down the road. جايين من الطريق from Zenda. من ناحية زندا. 4 were on horses. 4 على حصنة. Another 4 و4 تانيين or 5 أو 5 were walking. كانوا ماشيين. I knew they must be Michael's men. قلت أكيد دول رجالة ديوك مايكل. And they seemed to be carrying spades. وشايلين في ايديهم spades. جاروف. يعني كل واحد شايل جاروف كده. Coming to the house. جايين البيت to hide their evil work. وناخد بالنا من الوصف ده عشان بيتكرر كتير في أسئلة مهمة. hide their evil work يعني يخفوا عملهم الشرير. وهنعرف بعديها بشوية يقصد ايه بالكلام ده. I remembered poor Joseph body. أنا افتكرت جثة جوزيف. وطبعا ده المقصود مع عملهم الشرير يدفنوا جثة جوزيف يعني. And said وقلت Sapt. يا Sapt. We should make sure. لازم نتأكد وناخد بالنا من حاجة. لما يحط لي اسم شخص في أول الجملة يحط لي بعديه كاما هنا معناها إن هو بينادي عليه. لو نلاحظ إن بعد كلمة Sapt كاما هنا معناها يا Sapt. We should make sure. إحنا لازم نتأكد that someone of those evil men. إن واحد من الرجال الأشرار دول join Joseph. ينضم لجوزيف أو يلحق أو يلتحق بجوزيف. هنا بمعنى إن إحنا لازم نقتل منهم حد زي ما موتوا جوزيف يعني. ده اللي عايزه راسندل. Very well. اوكي يعني طبعا سابت رحب بالكلام ده. said Sapt as a soldier. كجندي. I have had a lot of fights like this. أنا مريت بمعارك كتيرة زي دي. I'll show you what to do. أنا يا راسندل هوريك تعمل ايه. We went out of the back door. خرجنا من الباب الخلفي. طبعا مش هينفع يخرجوا من الباب الأمامي فعشان كده خرجوا من الخلفي عشان يفاجئوا رجالة مايكل. And climbed onto our horses. ركبنا الحصنة with our swords ready. والسيوف بتاعتنا جاهزة. We could hear the men arrive. سمعنا الرجالة وهي بتصل at the front of the hunting lodge. عند مقدمة الهانتنج لودج. And one called out. واحد من الرجالة قال go and get the body. روحوا وهاتوا الجثة. Now cried Sapt. Sapt ادى تعليمات للراسندل دلوقتي. يلا ننطلق نبدأ الهجوم يعني. And we drove our horses fast. ركبنا الحصانة بسرعة. To the front. عند المقدمة اللي هو المكان اللي وقف فيه رجالة مايكل. Of the building. The men looked shocked. الرجالة كانت مصدومين طبعا مش متوقعين حد يهجم عليهم. To see us. إنهم يشوفونا. And were not prepared. ما كانوش جاهزين. I easily knocked one man off his horse. أنا وقعت واحد من على حصانه. Then hit another big man. وبعد كده طعنت رجل ضخم with my swords. بسيفي. As he moved towards me. وهو جاي ناحيتي. But there were only two of us. بس احنا بس اتنين. واحنا عارفين طبعا الكترة بتغلب الشجاعة. And within seconds. في خلال ثواني I realized. أدركت there were people all around me. إن في ناس حواليا من كل اتجاه. Just as I was about to be trapped. وأنا خلاص على وشك يتعمل لي فخ. I saw a gap. شفت gap هنا بمعنى فجوة. Between the men. بين الرجال دول. And saw my chance to escape. ولقيت فرصتي للهرب. I turned my horse. لفيت بحصاني. And quickly rode through the gap. انطلقت من الفجوة دي
towards the forest ناحية الفورست الغابة. my horse was fast الحصان بتاعي كان fast سريع. but as I left وأنا بغادر I heard a gun سمعت صوت بندقية and I was almost shot وتقريبا اتصبت. I could see سابت on his horse شفت سابت على حصانه ahead of me سبقني and went as quickly as I could انطلقت بأسرع ما يمكن towards him عشان أحصله waving وأنا بحرك إيدي كده بشاور له يعني. طبعا ده المنظر وراسندل بيهرب من رجالة مايكل وهنا رجالة مايكل بيضربوا عليهم نار. Then I heard another shot سمعت صوت ضربة تاني ضرب نار طبعا and felt terrible pain حسيت بألم بشع in my finger في صباع ايده. Someone shot again في حد ضرب تاني ضرب نار but now we were too far away بعدنا قوي from them منهم to hit us خلاص يعني بقت ضرباتهم بعد كده مش مؤثرة. At last في النهاية I caught up with سابت لحقت سابت who was breathless طبعا كان نفسه مقطوع but laughing بس كان بيضحك مبسوط طبعا انه قدر ينجو بحياته هو وراسندل. Well done he said قال لراسندل well done برافو عليك that was very brave ده طبعا عمل شجاع. Do you think they saw who you were هل تعتقد هم شافوا انت مين؟ رد عليه راسندل yes one of the men said واحد من الرجالة قال it is the king ان ده الكينج before I pushed him off his horse قبل ما وقعه من على حصانه. good said سابت قال تمام that will give Michael something to worry about ده طبعا اللي في دماغ سابت عايز حاجة تقلق مايكل أكتر. after a time بعد شوية وقت كده we stopped so that Sabt could put a bandage on my finger احنا توقفنا طبعا عشان Sabt يحط bandage حاجة زي شاش وقطن كده على صباعي which now hurt badly كان بيؤلمني قوي. we moved on in silence طبعا اتحركنا في صمت as quickly as our poor horses were able to على قد ما الحصانة بتاعتنا كانت تقدر until we arrived at a farm لغاية لما وصلنا عند مزرعة just as the sun was rising on والشمس كانت بتشرق a cold clear day في يوم كان ساقع شوية. I covered my face غطيت وشي saying to the farmer قلنا للفلاح اللي هو صاحب المزرعة دي that I had a bad tooth إن أنا عندي سنة مسوسة يعني bad tooth هنا معناها سنة مسوسة before we asked for food قبل ما نطلب منه أكل. The farmer was kind فلاح كان طيب and let us rest خلانا نرتاح but we knew we couldn't wait for long عرفنا ان احنا مينفعش نستنى كتير and soon headed off وبعديها انطلقنا. Some hours later بعديها بكام ساعة we saw the buildings شفنا المباني of Strelso بتاعت Strelso ahead of us قدامنا. It was about 9 o'clock تقريبا الساعة كانت 9 and at this time of day في الوقت ده من النهار the city gates البوابات were open كانت خلاص بقى مفتوحة مفيش داعي ان هم يقفلوها. So we went back through the gate رجعنا من البوابة that we had left from اللي احنا خرجنا منها ساعة ما ادوا البنت كوين. The streets of the city شوارع المدينة were very quiet كانت هادية as most of the people were resting لأن معظم الناس كانوا بيرتاحوا after the celebrations بعد الاحتفالات. And we saw almost no one وتقريبا ما شفناش حد until we were back at the palace لغاية لما رجعنا عند البالس. Here one of Sabt's servants واحد من الخدام بتوع Sabt was waiting for us كان منتظرنا. Is all well sir he asked طبعا الخادم بتاع Sabt ده بيسأل كله تمام يا فندم؟ Yes Friller أيوة يا فريلر الخادم اللي كان بيسأل ده اسمه فريلر. All is well كله تمام. Answered Sabt رد عليه. But the king is hurt بس الكينج مصاب. He said قال seeing my finger وشاف صباعي. It's nothing I said. طبعا راسندل رد عليه قال له ما تشغلش بالك ده ولا حاجة يعني. He caught his finger in a door. Sabt explained. طبعا Sabt بيفسر ايه اللي حصل للكينج اللي هو راسندل يعني. قال ان هو صباعه اتقفل عليه الباب. وبعد كده قال لفريلر now remember
افتكر say nothing about this، مش عايزك تحكي الكلام ده لحد. all young men، كل الشباب like to ride their horses، بيحبوا يركبوا الحصانة بتاعتهم يعني now and then، يروحوا ويجوا بيها. so why not the king؟ ليه لأ مش الكينج يعني؟ من حقه ان هو يعمل كده. as the servant let our horse away، والservant بياخد الحصانة بتاعتنا ومشي بيها. سابت sit quietly to me، سابت جالي وكلمني بالراحة كده. Friller is a good servant، Friller ده خادم جيد. but sometimes it's best، أحيانا من الأفضل not to trust even the best of men، لا تثق في أفضل الرجال. يعني إيه؟ مش أي حاجة يا راسندل تحكيها لأي حد عشان أنت كينج يعني. سابت put the key، حط المفتاح in the secret door، في الباب السري اللي هم خرجوا منه. and we went back inside the palace، ودخلنا القصر. down the passage، في الممر. to the king's room، عند غرفة الكينج. back inside، ولما دخلنا جوه Fred's who had been asleep، ناعس طبعا، المفروض كان بيحرس أوضة الكينج بس ناعس راحت عليه النوم. jumped up، نطر كده. when he heard us and cried، أول ما شافنا طبعا اتنطر وقام من مكانه كده وعلى صوته my king you're safe، انت في امان. I'm so pleased، انا مبسوط. he then bowed down، وانحنى in front of me. طبعا هو فريدز عنده اعتقاد ان راسندل هو الكينج الاصلي وخلاص جابوه رجعوا يعني. طبعا راد سابت بضحكة كده even Fred's thinks you are the real king، حتى فريدز اتخدع فيك يا عم راسندل ومعتقد ان انت الكينج الاصلي. loved ساب، طبعا سابت قال بضحكة I think we can do this، احنا نقدر نقوم بالمهمة دي. oh راسندل said Fred's in surprise، طبعا فريدز لما عرف ان هو راسندل يا راسندل but what's happened to your hand، ايه اللي حصل لايدك؟ are you hurt، انت تعورت او اتصبت؟ طبعا راسندل رد عليه it's nothing serious، مش حاجة خطر. what's more important، الأهم is what we have to tell you، اللي احنا هنقوله لك. what is it، ايه ده؟ where is the real king، فين الكينج؟ he cried على صوته. be quiet Fred's said سابت. طبعا هنلاحظ بعد كده واحنا ماشيين في الستوري بتاعتنا ان فريدز متسرع شوية، ما بيتأناش او ما بيفكرش في قراراته، عفوي شوية. be quiet Fred's، اهدى يا فريدز said سابت. don't speak so loudly، متتكلمش بصوت عالي. people will hear us، الناس هتسمعنا. ده طبعا سابت بيقول له. suddenly there was a knock، فجأة بقى في خبط at the door، على الباب. so سابت took me by the arm، سابت خدني من دراعي كده. quick، بسرعة. go into the bedroom، خش أوضة النوم بسرعة. take your hat and boots off، واقلع القبعة بتاعتك والبوتس. and climb into the bed، واطلع على السرير. cover yourself up، غطي نفسك so people think you are asleep، عشان يقولوا لو حد جالك ضيف يعني يفكر انت نايم، اكيد مش هتنام بهدومك يعني. I did as I was told، عملت زي ما اتقالي. but a minute later، بعديها بدقيقة. سابت came into the bedroom، دخلي الأوضة and smiled، ابتسم. he introduced me، قدمني to a polite young gentleman، الجنتلمان كده مؤدب. who came up to my bed، جه ناحية السرير بتاعي and told me، قال لي that he was a servant، ان هو خادم of Princess Flavia، دي Princess Flavia. who had sent him، بعتته to find out، عشان يعرف how the king was feeling after the coronation، الكينج يعني عامل ايه بعد الكورونيشن، يعني عايز تطمن على الكينج بعد الكورونيشن. رد على الخادم ده راسندل قال له send her my thanks، ابعت لها شكري. I said and tell her، قول لها that I've never felt better in my life، عايز اقول لها الكينج في احسن حالاته يعني. the king's had a good long sleep said سابت. طبعا سابت بيقولوا الكينج خد نومة طويلة شوية. the servant bowed and left، طبعا السيرفنت انحنى قدامي اداله التحية يعني وبعد كده مشي. and I smiled، وابتسمت at سابت، لسابت. but Fred's still looked very serious، طبعا فريدز كان جد. هنا بقى فريدز بيسأل tell me is the king dead، الكينج مات؟ he asked quietly، طبعا اتكلم بهدوء. we don't think so I answered، طبعا راسل بيرد عليه ويقول له ما نعتقدش.
but Duke Michael is holding him prisoner. بس ديوك مايكل حبسه أو سجنه. The next day تاني يوم it took Sept 3 hours. Sept قعد 3 ساعات كاملين to tell me all about the king's duties عشان يحكي لي كل مهام الكينج. It seemed that a king's life is quite hard. يبدو إن حياة الكينج حياة صعبة. But a pretend king's life is even harder. بس لما تكون كمان بتمثل إن أنت كينج لا دي أصعب. At least على الأقل Sept stayed with me. Sept قعد معايا to tell me what I ought to do. أعمل إيه and what I ought not to do. وما أعملش إيه. And what I should say وأقول إيه to the many important people الناس المهمة I had to meet اللي أنا مضطر أقابلهم during the day أثناء اليوم. I was worried كنت قلقان when I met the French ambassador لما قابلت السفير الفرنساوي and he asked me وسألني a question which I could not answer. سأله سؤال ما قدرش يجاوبه. But later Sept told me بس بعدها Sept قال لي that I shouldn't worry لا يجب ان انا اقلق as the real king wouldn't have been able to answer either لان الكينج الاصل لو كان موجود ما كانش هيعرف يجاوب على السؤال ده برضه. I also had to tell everyone كنت برضه مضطر اقول للناس that I couldn't write ان انا مش قادر اكتب because of my finger بسبب صباعي. So many important documents في وثائق مهمة كتيرة were not completed ما اكتملتش يعني بسبب طبعا ان ايده مصابة فمش هيعرف يمضي. After many hours of meetings بعد ساعات كتيرة من الاجتماعات I was finally alone with my friends بقيت لوحدي مع أصدقائي once more طبعا يسود بأصدقائه اللي هو Sept و Fritz. I asked a new servant طلبت من خادم جديد who had never met the real king اللي عمره ما قابل الكينج الأصلي for a drink طلب مشروب منه. And then asked Sept سألت Sept if I could rest at last إذا ينفع أرتاح. يعني طبعا rest هو واخد على الكسل فهو طبعا عايز يرتاح شوية. I wasn't used to such hard work أنا مش متعود على عمل الشاق ده. Rest? No طبعا ده فريدز اللي بيتكلم. ترتاح؟ لا. We mustn't waste any time ما ينفعش نضيع أي وقت. Shouldn't we plan هو احنا مش يا جماعة المفروض نخطط how to attack مايكل ازاي نهاجم مايكل. asked فريدز طبعا فريدز بيسأل. سابت تاني طبعا بحنكته وخبرته بيقول له let's take things slowly. ست سابت بيقول له يا عم فريدز اهدى شوية على نفسك يعني. so aren't we going to do anything said فريدز بيقول له ايه ده هو احنا مش هنعمل حاجة يعني مش هتصرف. قام برضو تاني سابت بيقنعه كده we aren't going to do anything dangerous احنا مش هنعمل حاجة خطر. answered Sept. دخل راسندل في الحوار. if people find out who I am لو الناس عرفت أنا مين I said then I will fight with the duke أكيد هيبقى في قتال مع الديوك but at the moment في الوقت ده let's wait خلينا نستنى to see what the duke does ونشوف الديوك هيتصرف ازاي. رد فريدز he will kill the king said فريدز بيقول له هيقتل الكينج. رد سابت he won't مش هيعمل كده. if he kills the king يعني لو قتل الكينج he knows that Rasandal will stay as king in a state عارف ان راسندل هيبقى في مكانة الكينج and he cannot accuse Rasandal وهو مش هيقدر يتهم راسندل of anything بأي شيء because then people will know الناس هتعرف that he's kidnapped the king انه هو اللي خطف الكينج and we cannot accuse him in public واحنا مش هنعرف نتهمه قدام الناس يعني without admitting that I'm not the real king من غير ما نعترف ان انا مش الكينج الاصلي. I explained ده طبعا راسندل بيفسره لفريدز. so no one can do anything ايه ده مفيش حد هيعرف يعمل اي حاجة. it's a stalemate دي معضلة لا احنا عارفين نتهم مايكل ولا مايكل قادر يتهمنا. tried فريدز اتكلم بصوت عالي but wait اصبروا half of Michael's 6 men نص
رجالة مايكل الستة اللي هو عددهم 3 يعني are in Strelso موجودين في ستريلسو العاصمة with the Duke مع الديوك. طبعا سابت رد عليه only half نصهم بس. then that means إذن ده معناه that the other half إن النص التاني اللي هم الرجالة التلاتة التانيين يعني are guarding the king بيحرسوا الكينج. ست ساب طبعا ده كان استنتاج سابت. المفروض ديوك مايكل والكلام ده هنعرفه بعدين ان شاء الله ان عنده 6 حراس ما بيفرقوش ابدا. فمعنى ان يبقى معاه 3 بس لا، اذا ال3 التانيين بيعملوا حاجة مهمة. yes you're right said فريدز بيقوله عندك حق. so that means that the king must be alive ده معناه ان الكينج اكيد عايش. if the king were dead لو الكينج مات all the 6 men would be here with the duke كان اكيد ال6 رجالة بقوا هنا مع ديوك مايكل. excuse me but who are the 6 men I asked. طبعا هنا راسندل بيسأل اللي ما يعرفش حاجة طبعا في البلد، بيقول لهم مين ال6 رجالة دول. رد فريدز unfortunately لسوء الحظ I fear you will soon be meeting them. طبعا فريدز بيقول له لسوء الحظ انا يعني معتقد انت هتقابلهم ان شاء الله في وقت قريب يعني. وكمل كلامه فريدز they are 6 special soldiers هم 6 زي ما احنا نقول كده قوات خاصة يعني who Michael keeps in his house مايكل حاططهم في بيته at all times طول الوقت. they are completely loyal to him في منتهى الإخلاص والوفاء ليه. 3 are from Ruritania 3 من بلدنا روتينيا. 1 is Belgian 1 Belgian بلجيكي. 1 French 1 فرنساوي and 1 is from your country 1 من بلدك. هو طبعا يقصد بلد راسندل. تاني رجالة مايكل 3 Ruritanians 3 من سكان البلد يعني اللي هم فيها. 1 Belgian 1 بلجيكي. 1 French 1 فرنساوي and 1 from England 1 من انجلترا. يعني في 3 اجانب و3 من البلد. they will do whatever Michael asks them to do continued سابت بيقولوا ان الرجالة دي مستعدة تعمل اي حاجة يطلبها منهم مايكل. will they try to kill me ايه ده هو ممكن يحاولوا يقتلوني. I asked nervously طبعا راسندل بيسأل وهو متوتر. without a doubt طبعا رد عليه سابت بدون شك يعني. which 3 are here in Strelso مين ال3 اللي موجودين هنا في ستريلسو. فريدز. يا فريدز زي ما قلنا ان اسم الشخص يتحط في الاول وبعديه كوما يا نفس الحوار لو اسم الشخص جه في اخر الجملة وقبليه كوما هنا برضو معناها يا. انهي 3 اللي موجودين في ستريلسو يا فريدز. اسكت سابت بيسأل. فريدز رد عليه the 3 foreigners ال3 الاجانب. مين هم بقى ال3 الاجانب دول؟ هيبتدي يقول اسماء. دوغوتي ده الفرنساوي باين من اسمه طبعا. بيرسونن ده البلجن بلجيكي and ديتشارد الانجليش اللي هو من انجلترا. تاني الاسماء دوغوتي بيرسونن and ديتشارد دول طبعا ال3 الاجانب هم الموجودين في ستريلسو. so they were not the men we saw at the hunting lodge. ايه ده هما الناس دي مش من الرجالة اللي احنا قابلناهم في الهانتنج لودج وقعدنا نتقاتل معاهم اللي عوروا راسندل في صباعه يعني. I asked طبعا راسندل بيسأل. I wish they were يا ريتهم كانوا هما. ست سابت سبت بيقول because then there'd only be 4 and not 6 of them يعني كان زمانهم بقوا 4 مش 6. يعني نفهم من كلام سابت ان في منهم 2 ماتوا 2 من الرجال اللي هجموا عليهم في الهانتنج لودج اتقتلوا. I now decided that I should act perhaps like all real kings do. طبعا هنا راسندل بيقول انا دلوقتي قررت ان اتصرف زي ما كل الملوك الحقيقيين بيتصرفوا by keeping some secrets احتفظ ببعض الاسرار even from the people I could trust the most حتى من الناس اللي انا اقدر اثق فيهم قوي. My plan was to make
طبعا هنا الجزئية لازم نركز فيها شوية عشان ساعات بيجي يسأل عليها. My plan خطتي was to make myself as popular as I could. يعني ممكن يجي لي يقول لي ايه السيكريت بلان بتاعة راسندل. هنا اهي هي الخطة بتاعته كانت to make myself اخلي نفسي as popular as I could، مشهور على قد ما اقدر، دي حاجة. and say nothing bad about مايكل، وما اقولش حاجة وحشة عن مايكل. تاني ان هو يخلي نفسه مشهور وما يقولش حاجة وحشة عن اخوه مايكل. in this way بالطريقة دي I could hope كنت بأمل to stop the poorer people ان انا امنع الناس الفقراء of Strelso from thinking badly about me. كان عايز يمنعهم ان هو يقولوا او تفكيرهم فيه يبقى سيء، يعني عايز يغير وجهة نظره. then if there were a fight لو حصل في مرة كان في قتال perhaps people would not want to follow مايكل، الناس ساعتها مش هتبقى بتأيد مايكل. although of course I hoped there would not be such fight، بالرغم ان انا ما كنتش اصلا بأمل ان يبقى فيه قتال. يعني راسندل عايز يقضي اليومين اللي هو بيمثلهم دول في امان يعني. perhaps I could actually enjoy my game in Strelso، ربما استمتع بلعبتي في سترالسو and something good would come from it، واطلع منها بحاجة كويسة. Michael would not grow stronger، مايكل مش هيبقى اقوى while the game lasted، اثناء ما اللعبة مستمرة. My plan began the next day، خطتي بدأت تاني يوم when I rode my horse، لما ركبت الحصان بتاعي through the park، خلال الحديقة with Fritz، مع Fritz and waved to everyone، وقعدت اشاور بايدي كده بسلم على كل الناس who bowed to me، اللي كانوا بينحنوا قدامي. the more my people saw of me، كل ما الناس شافتني اكتر the more they would realize I cared about them، كلما لاحظوا ان انا بهتم بيهم and their lives، وبهتم بحياتهم. I was not going to be a distant king، انا مش عايز ابقى كينج منعزل who people only heard about، اللي الناس بس بتسمع عنهم، لا انا عايز انزل مع الناس وابقى جنبهم. and as I had done before the coronation، وزي ما عملت قبل الكورونيشن I wanted to be seen most in the old town، انا عاوز اتشاف اكتر في المنطقة القديمة. يعني دي طبعا الناس اللي هي شايلة منه شوية، where most of the poor people lived، اللي فيها او المنطقة دي يعني فيها ناس فقيرة بتعيش. riding through some of the narrowest and oldest town streets، وانا راكب الحصان بتاعي في الاماكن او الشوارع الضيقة والقديمة دي I stopped to buy flowers، وقفت عشان اشتري ورد from a poor young girl، من بنت صغيرة كده وفقيرة with a gold coin، اديتها عملة ذهب. this attracted a lot of interest، وده شد انتباه الناس and soon hundreds of people، وبعديها مئات من الناس were following me، مشوا ورايا on my way to the home of Princess Flavia، في طريقي لبيت Princess Flavia. I knew the princess was very popular، أنا عارف إن princess دي مشهورة أو محبوبة and the people seemed very pleased، والناس كانت مبسوطة that I had gone to see her، إن أنا رايح أشوفها. moreover علاوة على ذلك if I had the support of the princess، لو أنا أخدت الدعم أو مساندة البرنسس this could only help me، ده هيساعدني. Fritz also thought، Fritz اعتقد this was a good idea، ان دي فكرة كويسة and came with me، جه معايا on my visit، في زيارتي to the princess's palace، لقصر البرنسس. طبعا ده راسندل بيشتري ورد من البنت الفقيرة ومعاه فريدز. I was shown into a guest room، طبعا لما راح عند البرنسس ودوه غرفة الضيوف full of enormous mirrors، مليانة أو فيها مرايات كتير paintings رسومات and beautiful furniture قطع أساس جميلة. and soon the princess arrives، جت the princess with her servants مع الخدام بتوعها. I knew that I had to be very careful، أنا كنت عارف إن أنا لازم أبقى حذر قوي when I talk to the princess، وأنا بتكلم مع البرنسس. I needed the princess to trust me، كنت عاوز البرنسس تثق فيا but I didn't want to say too much، بس في نفس الوقت مش عايز أتكلم كتير to her معاها or she would realize، وإلا هتلاحظ I was not the real king، إن أنا مش الكينج الأصلي. and although I wanted to show her
that I trusted her بالرغم ان انا عايز اظهر لها ان انا بثق فيها she mustn't think مش لازم تعتقد she could say what she liked to me اللي هي عاوزالي. يعني راسل محطوط في موقف صعب شوية، هو عاوزها تثق فيه بس في نفس الوقت مش عايزها تفتح قلبها ليه. يعني طبعا مش هو الشخص المناسب ليه، هو just ان هو بيمثل يعني. because I was not the man لاني مش انا الشخص she thought I was اللي هي معتقدة. you've completely changed since you became king sir. هي بتقوله حضرتك اتغيرت كتير قوي من ساعة ما بقيت كينج، وبتقول له حضرتك sir يا فندم يعني. she said you need not call me sir. هنا الرسم بيقول لها ما تقوليليش sir، ما تقوليش حضرتك دي. I told her قلت لها كده for after all we are still cousins لأني مهما يكن يعني احنا cousins، احنا ولاد عم. she looked at me بصت لي then said قالت I'm proud to do so. أنا هبقى فخور إن أنا أعمل كده. رودولف وناديته باسمه يا رودولف لو نلاحظ الكوما قبل اسم الشخص. but I think your face has changed. بس أنا برضه بقول إن وشك بتغير. I needed to talk about something else. أنا طبعا راسل عايز يتكلم في حاجة تانية عشان يلهيها، يعني مش عايزها تركز مع وشه واتغيرت ومش اتغيرت. so I said قلت لها my brother is back in the city. أخويا رجع في المدينة. I hear أنا سامع الكلام ده. he went away for a while. هو راح أو بعد شوية كده. didn't he مش كده؟ yes ردت عليه فلافيا. yes I hear he's back in Strelso. أنا سمعت إن هو رجع ستريلسو. that's good. ده كويس. the nearer he is to me كلما كان أقرب لي the better كلما كان أفضل. princess looked at me بصيت لي كده. do you want him to be near you؟ أنت عاوزه يقرب منك so that you know what he's doing عشان تعرف هو بيعمل إيه؟ رد عليها الراسندل I'd like him to be near me. أنا عاوزه يبقى قريب مني because he's my half brother عشان هو أخويا. we are family إحنا أسرة. I answered رديت عليها we need to help and support each other. إحنا لازم نساعد ونساند بعض. unfortunately لسوء الحظ I've heard he can't stay in Strelso for very long. أنا سمعت إنه مش هيقدر يقعد في ستريلسو لوقت طويل. she looked at me strangely بصت لي كده بغرابة when I said this لما قلت ده. but at that moment في اللحظة دي there was a loud cheer. كان في صوت ابتهاج أو صيحات يعني from the streets outside من الشارع. the princess ran to the window. جريت على الويندو على الشباك. then she turned to me وجات لي looking anxious شكلها متوترة شوية كده. it's him. أهو كنت بجيب في سيرته جالك يا سيدي. she said it's the duke. الديوك of Strelso. he's coming here now. جاي دلوقتي عندنا. I was surprised by this news. طبعا كنت متفاجئ من الخبر ده and didn't know what to say. مش عارف أقول إيه. For several minutes لكام دقيقة كده Princess Flavia and I sat in silence. كنا قاعدين في صمت. Her servants also stood silently. والخدام بتوعها برضو واقفين مش بيتكلموا. With their heads bowed ورؤوسهم منحنية. We could hear steps. سمعنا صوت خطوات حد ماشي يعني outside the door برا أو خارج الباب. And I expected Michael to enter. أنا مستني أو متوقع مايكل يخش. But then the steps stopped. صوت الأقدام ده توقف. So we continued to talk again. ابتدينا نتكلم أنا والبرنسس تاني. I cannot remember what we talked about. مش فاكر كنا بنتكلم في إيه. But I found it very easy to talk to the princess. بس كنت لاقي إن دي حاجة سهلة نتكلم مع البرنسس، يعني هي شخص من النوعيات انت تحب تتكلم معاهم. and time passed والوقت كان بيعدي. I thought it was strange that Michael hadn't come into the room. كنت شايف ان حاجة غريبة ليه مايكل ما دخلش لغاية دلوقتي. but we didn't talk about him. ما اتكلمناش عنه at all خالص until the princess suddenly jumped up. لغاية ما البرنسس مرة واحدة كده قامت and said وقالت you do know انت واخد بالك that Michael will be very angry. هيبقى متضايق قوي. is that a good idea؟ انت شايف ان دي فكرة كويسة يعني؟ what do you mean؟ بيقولها تقصدي ايه؟ how I'm making him angry؟
انا ازاي مغضبه يعني، في انا عملت ايه؟ I asked. طبعا راسل مش متخيل انه عمل غلطة او حاجة يعني. You haven't asked him to come in. انت ما قلتلوش يخش. He's been waiting outside the room for a long time. بقاله كتير مستني برا الأوضة. But of course he can come in. طب ما يخش يا ستي، اللي منعه يعني. I said. قلت. Realizing. أدركت. I had made a serious mistake. إن أنا ارتكبت خطأ كبير. How funny you are, she said. قلت له يعني أنت قد إيه ظريف يعني، دمك خفيف يعني. You know that no one can enter without your permission. انت عارف ان مفيش حد يقدر يخش من غير اذنك. Of course I said. قلت لها اكيد. I'd forgotten. معلش انا نسيت. But the princess looked at me in a way. بصت لي بطريقة كده that made me think. خلتني اعتقد she realized. ادركت something was wrong. ان في حاجة غلط. I was never very good at remembering all the rules. هنا الرسم اللي بيقول لها معلش انا ما بفتكرش كل القواعد يعني. I continued. فضلت مكمل في كلامي. Wishing that Fred's. تمنيت ان فريدز had told me about this. كان يقول لي عن المسألة دي يعني يا ريت فريدز كان قال لي. But I'll go and get him myself at once. بيقول لفلافيا انا دلوقتي هخرج وهجيبه بنفسي. I opened the door. فتحت الباب and went out of the guest room. خرجت من أوضة الضيوف اللي هو كان قاعد فيها to greet مايكل عشان أسلم على مايكل. He was sitting at a table. كان قاعد على ترابيزة looking very angry. كان متغاظ جدا. All his men. كل رجالته were standing next to him. واقفين جنبه. هو طبعا كان معاه 3 يعني النص التاني مش موجود معاه. I held out my hand. مدت ايدي and Michael stood up. وقف slowly and took it. وأخد إيده وسلم عليه. Then I showed him into the princess's guest room. في غرفة الضيوف بتاعت البرنسس. Brother, I said. قلت له أخويا. I'm so sorry. أنا آسف. بيعتذر له قدام البرنسس يعني. I didn't know you were waiting. ما كنتش عارف إن أنت مستني. Otherwise وإلا I'd have asked you in sooner. كنت دخلتك على طول، ما كنتش لطعتك برا يعني. He thanked me. شكرني. but coldly. ببرود. زي برضو ما قال له congratulations قبل كده. coldly برضو ببرود. Michael didn't seem to be good at hiding his feelings. مايكل ما كانش جيد يعني في إخفاء مشاعره. عامل زي الأطفال كده ما بيعرفش يخبي يعني. and I could see that he was angry with me. لاحظت إن هو متضايق مني. I could also see he was trying to pretend. كنت شايف إن هو بيحاول إنه يمثل that he thought I was the king. إن أنا الكينج لأصل يعني عصر على نفسه ليمونة كده يعني عشان يتعامل معايا ككينج. We sat down. قعدنا with the princess. مع البرنسس. طبعا ديوك مايكل هنا بيقوله You've hurt your hand. He said. أنت عورت إيدك. رد عليه الراسندل Yes. An animal bit me. في حيوان عضني. وطبعا احنا عارفين يقصد بمين الحيوان ده والكلام ده هيجيلنا بعدين. I explained. بقيت اشرح له It will be fine. هتبقى كويس. ده طبعا الراسندل اللي بيتكلم. ردت البرنسس Is there any danger from the bite? هل في خطورة من العضة دي؟ فلافيا asked. سألت. Not from this. قولها لا يا فلافيا مش من العضة. I said looking at Michael. قلت الكلام ده ببص لمايكل. But if I give him the chance. لو اديته الفرصة to bite again. إنه يعض تاني. It will be different. الوضع هيبقى مختلف. ردت فلافيا بسؤال Did you kill the animal? أنت قتلت الحيوان؟ فلافيا asked. سألت. No. I said. قلت لها لا. We're waiting. احنا مستنيين to see if his bite's poisonous. احنا مستنيين نشوف إذا كانت عضته مسممة. And if it is said Michael. مايكل بيقول ولو كده لو مسممة يعني. Smiling coldly. ابتسم ببرود. كل تعبيرات مايكل مع راسندل فيها كلمة coldly دي ببرود. Clearly. بوضوح understanding who I was really talking about. لأنه طبعا مايكل فهمه كويس قوي. فاهم إن هو بيتكلم عليه يعني. He will be knocked on the head. I said. طبعا راسندل هنا بقول له لو عض تاني هديله على دماغه. But he might bite again. said مايكل. مايكل بيقول له بس هو ممكن يعض تاني على فكرة. I'm sure he will try. أنا متأكد إنه هيحاول.
I replied smiling مبتسم. Then worried that Michael would say something. كنت قلقان ان مايكل يقول حاجة I didn't want to hear. انا مش عايز اسمعها. I decided to change the subject. قررت اغير الموضوع. I told him how fine his soldiers were. قلت له قد ايه جنودك يعني كويسين. And thanked him for the splendid coronation. شكرته على الكورونيشن العظيم. I thanked him for the great time. شكرته على الوقت الجميل. I had at the hunting lodge. اللي أنا قضيته في الهانتنج lodge in the first في الغابة. When he heard this لما سمع ده he jumped to his feet قام على رجله and angrily بغضب walked towards the door راح ناحية الباب. Then he stooped and said وقف وقال 3 of my friends 3 من أصدقائي would very much like to meet you. حابين قوي يقابلوك. Sir يا فندم. They're waiting outside. مستنيين بره. So I walked up to Michael. رحت ناحية مايكل and took his arm. خدت ايده and we entered the outside room like best friends. خرجنا من الأوضة زي الأصدقاء. Michael asked the 3 men. طلب من الثلاثة رجالة بتوعه يعني to come forward يتقدموا. ده طبعا مايكل بيعرفهم بيه. These gentlemen are the most loyal. الجنتلمان دول أكثر رجالة ولاء and honest وأكثرهم أمانة of the king's servants. من بين رجالة الكينج. عايز أقول لهم رجالتي هي رجالتك يعني. And are my great friends. وهم أصدقائي الغاليين. طبعا براد راسندل. I'm very pleased to meet them. أنا مبسوط أوي إن أنا أقابلهم. I said. قلت. They bowed before me. هم انحنوا. before هنا معناها قدام. انحنوا أمامي. one at a time. كل واحد ما بيسلم عليه بينحني. First Dugoute. أول واحد طبعا فرنساوي اسمه Dugoute. A tall thin French man. وطبعا بيشرح هنا شكله. وكان tall طويل thin رفيع زي معظم الفرنساويين يعني. French man راجل فرنساوي with straight hair شعره ناعم. Then Persnan. تاني واحد Persnan the Belgian البلجيكي who was large كان ضخم and about 30 years old كان سنه تقريبا 30 سنة. And finally وأخيرا Ditchard اللي هو من بلد راسندل the Englishman الإنجليزي who had thin face وشه رفيع strong shoulders كتفه قوي كده and very short hair شعره قصير. He looked like a good fighter كان شكله مقاتل جيد and a bad character بس كان شخصية سيئة. I spoke to him in English. أنا كلمته بالإنجلش باللغة الإنجليزية طبعا اللي المفروض راسندل لغته الأم يعني المفروض هو بيتكلم إنجلش أصلا. with a pretend foreign accent باللكنة كده مصطنعة يعني كأنه إيه مش لغته الأساسية يعني. منساش طبعا إن هما في روتينيا بيتكلموا جيرمان ألماني. فدلوقتي راسندل بيمثل إنه بيحاول يتكلم إنجلش يعني. and I'm sure I saw him smile. أنا كنت متأكد إن أنا شفته بيضحك when I spoke وأنا بتكلم. So Ditchard knows my secret. إذن Ditchard عارف السر بتاعي. I thought ده اللي جه في دماغي. And if he knew لو هو عارف surely all the 6 men أكيد الست رجالة knew as well عرفوا برضو how dangerous were these special soldiers قد ايه هم خطر and how safe was I وقد ايه انا في امان even in the palace of Strelso حتى في قصر بتاع ستريلسو. طبعا راسندل خايف على نفسه وحاسس انه مش في امان. ودي نهاية chapter 4. Thanks for watching.